أسماءكم الأرضية؟ هيفاء حسوني. بكر خالد. شقد صار لك عايش على الكرة الأرضية؟ 34 سنة. شقد صار لك عايشة على الكرة الأرضية؟ صار لي هواية. وزنك بالحقيقة ووزنك بالكذب اللي تريد يطلع للناس؟ وزني الحقيقي 78، ووزني الكذب 80. طولك وطول خلقك؟ طولي 79، 179، وخلقي 10 متر. تحبين تشربين الشاي؟ أكيد إيه. للأسف ماكو شاي بالفضاء. أغنيتكم المو مفضلة وما تحبون أبد تسمعوها؟ ما أعرف. شو تحبون أشغل لكم أغنية بين ما توصلون؟ كيفك على ذوقك؟ لا كذب، ما على ذوقك. انام شوية ما اقدر وجسمي مدبق من الحر، ذبحني الصيف. رحلة سعيدة.